بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إخواني التلاميذ أخواتي التلميذات، مرحبا بكم معي في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه إن شاء الله بشكل سريع فكرة مهمة بزاف في ان اكزرسيس اللي خصنا نستعملوا فيه لي كونتيفيكاتور. طيب إذا l'exercice يقول لك écrire à l'aide des quantificateurs la proposition suivante. هاد la proposition كتقول لنا entre deux réels distincts il existe un rationnel. Donc هذه c'est une proposition mathématique مكتوبة باستعمال دي مو، وحنا خصنا نعبروا عليها دابا بالاستعمال ديال لي كونتيفيكاتور وكذلك لي ديفيرون سيمبول ماتيماتيك باش تكون الامور واضحه. هنا للتنبيه، حنا ماشي في لا كيستيون دابا ديال واش هاد لا بروبوزيسيون فري او فوس، ماشي هذا موضوعنا هو نعبروا عليها باستعمال لي كونتيفيكاتور. بمعنى بغض النظر على سا فالور دو فيريتي، خصني الا جا واحد القارئ يقرا لي هاد لا فراز هكذا، داكشي اللي غيفهم ان لا فراز كتقول ليه خصو يكون يفهم نفس الشيء لما غيقرا هذيك لا بروبوزيسيون اللي غادي نكتبها باستعمال لي كونتيفيكاتور و لي زوتر سيمبول. يعني هذه المساله ضروريه. يلا سير نمشيو خطوه خطوه ونشوفوا كيفاش غادي نوصلوا للجواب. هنا واحد القضيه غادي ننبه عليها، وسمحوا لي غادي ناخذ واحد ثواني باش ننبه. بعض المرات تيكونوا بعض المعلقين اللي كنعرف انا من خلال كلامهم ما تيكونش تلميذ في الحقيقه، يقدر يكون طالب ولا يقدر يكون ربما بعض المرات استاذ، مع الاحترام للجميع الاساتذه الى اخره. تيكون التعليق ديالو بواحد الطريقه ما خصهاش تكون في الحقيقه، لان انا مثلا في الخدمه ديالي اللي كندير دابا ما كنستهدفش انني ندير تمرين ونقول للتلميذ عرفتي هذا التمرين ها الجواب ديالو ونبدا نكتب. انا ماشي تلميذ باش ندير هكذاك. فتيكون الهدف ديالي انا هو نعلم التلميذ ونعلمو شي حاجه اللي غتنفعو، نعطيه فكره، نعطيه طريقه تفكير، ماشي نعطيه اجابه من الاجابات راه متوفرين في الكتب، التمارين وحلول، غادي يقرا التلميذ ما لا نهايه من الحلول. ولكن حنا تنبغي نخلق واحد النقاش، لانني انا فاش كنكون تناقش تنعرف شنو الصعوبات اللي ممكن تكون تواجه التلميذ في الفهم ديالو في طريقه التفكير، وكنحاول نمشي بهذوك الخطوات اللي ربما يفكر فيهم ونعالج ليه دوك المشاكل. فالامور فيها واحد المجهود وفيها واحد الخطه عمل، راه ماشي غير كنهضر غير هكذاك. اذا كانت ملاحظه معقوله، ملاحظه يعني في محلها، شي حاجه ضروريه، شي خطا وقعت فيه، شي حاجه هكذا، اولا شي طريقه اخرى تقترحها مثلا هذا الشخص ممكن على الراس والعين. ولكن بحال مثلا فيديو سابق ديال الاولى باكسيون سمارت نيت في واحد التمرين، واحد كتب واحد التعليق مهم. على كل حال تنتمنى ان داك النوع ما يبقاوش يعلقوا بهذيك الطريقه، باش هكذاك باش ما يبقاش يفوتوا هذوك الحدود اللي غادي يخليوني انا نخدم مع التلاميذ ونقدم لهم شي حاجه تنفعهم. المهم على كل حال كان هذا بين قوسين التنبيه اللي هو ضروري. حيت علاش تمول هذه الهضره؟ لانني انا تنبغي ناخذ راحتي اثناء الفيديو، خصني ناخذ راحتي في النقاش مع التلميذ. الور باش يجي واحد اخر ويكتب واحد التعليق اللي هو ماشي تعليق معقول، فهذا التعليق ممكن ياثر في التلميذ ماشي فيا انا. التلميذ قدرت ما تبقاش عنده ديك الثقه في الطريقه باش كنخدم معاه. في الوقت اللي انا كندير واحد المجهود كنستهدف انا التلميذ يستوعب ويستافد، الور واحد اخر غادي يكتب تعليق غادي يخسر هذا الشيء كامل. المهم على كل حال غادي نقراو دابا هاد لا بروبوزيسيون. دونك تتقول لنا entre deux réels distincts. دونك اول حاجه كنلقى بان كاين الهضره على دو نومبر غيال، وهاد لي دو نومبر غيال ما عندي عليهم حتى شي كونديسيون من غير انهم يكونوا مختلفين. وبالتالي يعني وكيف ما بغى يكونوا هاد لي دو غيال، يعني هذا هو المقصود من هاد لا بروبوزيسيون. الوغ ملي كنقول كيف ما بغى يكونوا، دونك غادي نستعملوا لو كونتيفيكاتور يونيفرسال. دونك وهاد لي دو غيال غادي نسميهم، دونك غادي نسمي واحد والاخر نسمي y، وغادي نكتب يعني pour tout x appartient à R et pour tout y appartient à R. باش نقول بأن x est différent de y، يعني كنهضر على quel que soit x dans R quel que soit y dans R، خصني نزيد حداها واحد لا كونديسيون ديال ان x et y يكونوا ديفيرون. كيفاش غادي نعبر عليها؟ ربما تقدر يكونوا في الحق بزاف الاقتراحات وهذا، فانا غادي نمشي معكم بواحد التسلسل باش ان شاء الله تكون الامور واضحه مزيان. نخلي هاد الشرط ديال ان x يكون ديفيرون دو y نخليه هو الاخر عاد نناقشوه. سير نكملوا داكشي الاخر اللي بقى. الوغ تتقول لنا il existe يعني au moins un rationnel. دونك هنا غادي نستعملوا لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال.
il existe au moins un nombre نسميه Q appartient à l'ensemble des nombres rationnels et l'ensemble Q tel que شنو هذاك لو nombre rationnel اللي هو Q غادي يكون compris entre ces deux nombres réels. باش غادي نعبر عاوتاني على هذه هنا كاين واحد المشكل عاوتاني مطروح. خليو الموضوع ديال ان x est différent de y نعاود نذكر عليه لان خصنا نقاش بوحده. نشوفوا دابا غير داك الترتيب كيفاش غنعبروا عليه. باش نكتب هكذا الا كتبت هنا x وهنا y هنا غادي نطيح في مشكل لانه بغض النظر على ان q محصور بيناتهم راني كنكتب دابا هكذا كنكتب بان x est inférieur ou égal à y. دونك شنو غنولي كنفهم quel que soit x appartient à r quel que soit y appartient à r x تيكون عندي صغر من y يعني كنولي انا بحال كنعطي هذه المعلومه اللي ما تعطاتش في هذه لا بروبوزيسيون اللي مكتوبه بهذه لا فراز. واش هذه لا بروبوزيسيون اللي عندك في ليكزارسيس هذه بهذه لا فراز واش كتقول لك بانه يعني دو ريال دون ار ديستان مثلا راه واحد فيهم تيكون بالضروره صغر من الاخر. شكون فيهم اللي صغر من الاخر فهمتي يعني لا بروبوزيسيون ما كتحدد ليش بطبيعه الحال حنا الا خدينا دو نومبر ريال الا كانوا مختلفين فبالضروره واحد فيهم غيكون صغر من الاخر ولكن شكون هو اللي صغر من الاخر شكون فيهم فهمتوا واش الاكس اللي صغر من الايكغيك ولا الايكغيك صغر من اكس. دونك هنا كاين واحد الاشكال. طيب كيفاش غادي نحلوا هذا المشكل هو الاول فالاقتراح اللي عندي اللي غادي نناقش معكم حيت كاين هو حالتين كاين جوج الحالات اما غناخذوا x inférieur ou égal à y او لا غادي ناخذوا y est inférieur ou égal à x بمعنى نقدروا نكتبوا هذا الشيء هذا ونجيو حداها نكتبوا ou عاوتاني q compris entre y et x. هذا الشيء اللي كتبناه راه صحيح ولكن كاين طريقه مختصره اللي هي افضل ولهذا درت هذا الاكزرسيس ودرت هذاك اللي قبل منه باش نركز على الاستعمال ديال ماكس اي مين. Le min de deux nombres réels هو le plus petit في هذوك les deux nombres réels et le max هو le plus grand في هذوك les deux nombres réels. وبالتالي غادي نمشيو بهذا الاتجاه هذا. اذا هنا غادي نديرو le min de xy وهنا le max de xy. صافي دابا تحل المشكل ديال هذه القضيه هذه. الا كان x هو الصغير فيهم alors le min de xy غادي يساوي لي x وفي هذه الحاله حيت x هو الصغير دونك y هو الكبير alors الماكس غادي يساوي لنا y. وفي حاله الا كان y هو الصغير فغادي يكون لو مين ايغال ا y ولو ماكس غيكون هو x في ديك الحاله. المهم في الحالتين بجوج عندي q est compris entre ces deux nombres réels. دونك هنا عندنا o مزيان حنا اختصرنا هادشي. اجي نرجعوا دابا نشوفوا المشكل اللي بقى لينا ديال x y يكونوا ديستان. ممكن شي حد فيكم دابا يقدر يفكر بواحد الطريقه يقدر يقول دابا مثلا quel que soit x appartient à r هنا غيقول quel que soit y appartient à r moins le singleton x. يعني كناخذوا x كيف ما بغى يكون من r ومن بعد ما نعطي ل x ان فالور كنجي هنا كنقول y غادي نختاروا كيف ما بغى يكون كذلك من r يعني ياخذ اي فالور من r sauf la valeur de x. هاد الكتابه انا في الحقيقه ما فضلتهاش لان ملي كتشد لونسومبل r وتنقص منها واحد الفاريابل هكذا وحنا كنعرفوا اولاد الامور اللي شفنا في الكور بانه فاش تيكونوا عندي دو كونتيفيكاتور اللي هما بحال بان الترتيب غير مهم. يعني سواء نكتب هذا الترتيب هذه الاولى على هذا او هذا بحال هادشي اللي شفنا في الكور. دونك الا جينا قلبناها هكذا كل كو سوا y appartient à r moins le singleton x ونكتب هنا كل كو سوا بهذا الترتيب تتبان الامور ماشي هي. المهم صراحه انا ما فضلتش هذه الكتابه وما حيت ما غاديش نخدم على هذا الاساس هذا. وبالتالي غادي نعطيكم اقتراح اخر. كاين مثلا اللي غادي يقول quel que soit x appartient à r quel que soit y appartient à r il existe au moins q بلاتي قبل هنا في هذه المرحله نعاود نكتبها ماشي مشكل. يعني pour tout x appartient à r pour tout y appartient à r tel que نقدر يكتبها هكذا كلمه tel que فهم x est différent de y il existe au moins un q appartient à l'ensemble q
تيل كو غادي يكون عندنا داك كيو محصور ما بين داكشي اللي كتبنا صافي. وديك الحاله واخا نديرو او ايكال لا ديجا اكس اي غيكونوا مختلفين، ولا كانوا مختلفين الوغ في هاد الحاله لو مين دو اكس اي تيكون انفيريور ستريكتومون من لو ماكس دو اكس اي، لانه بشكل عام كيكون عندي لو مين دو اكس اي اي انفيريور او ايكالا لو ماكس دو اكس اي، يعني هذه كتكون بشكل عام. اما الا تاكدت بان اكس اي ديفيرون دو اي فكتصبح عندي هنا انفيريور ستريكتومون. دونك انا واخا نخلي هنا او ايكال ما كاينش مشكل في هذه الحاله هذه، لكن انا كنفضل واحد الطريقه اخرى من غير هذا الشيء كامل اللي اقترحت، وهي كالتالي. دونك غادي نقول كلكو سوا اكس ابارتيان ا ار، وهذه الطريقه غادي يفهمها التلميذ الا كان واصل الفقره ديال لي زامبليكاسيون. كلكو سوا y appartient à R, il existe au moins un Q appartient à l'ensemble Q tel que X est différent de Y implique ça fait بكل بساطة بأن Q est compris entre le min de XY et le max de XY. يعني إذا كان X تخالف Y فإن Q غادي يكون محصور ما بين الصغير فيهم وما بين الكبير فيهم. دونك غادي نعاودو نقراوها. هاي لاحظ، هاي اونتر شكون هذا؟ سي ان نومبر راسيونيل، باش عرفناها وكتبناه هنا باستعمال هاد الكونتيفيكاتور. دونك il existe un nombre rationnel compris entre deux nombres réels distincts. ولكن المهم بهاد لافراز كيولي واحد الترتيب بحال كنقولوا y compris entre deux nombres réels، بحال il existe au moins deux nombres réels، فهمتوا؟ لا خصنا الحقيقه المهم بحال بغيت نقراها بشكل حرفي هكذا، ولكن المهم غادي نقولوا entre deux nombres réels ها هما كيف ما بغا يكونوا من R يكونوا ديستان اللي هي لا كونديسيون عندنا il existe au moins un rationnel. بهذا الشكل تنشوفوا بان الامور تقاس بطريقه صحيحه. فقط تبقى واحد الاضافه ان هذا الشيء هذا ممكن نعبروا عليه باستعمال هذا الكونتيفيكاتور بالطريقه التاليه: quel que soit le couple x y appartient à R carré, il existe au moins un Q appartient à l'ensemble Q tel que x est différent de y. واحد المساله اللي ما انتبهتش ليها هو ملي استعملت هذا الكونتيفيكاتور درت tel que نورمال خصني ندير لي بارونتيز هكذا كبار، يعني هاد لامبليكاسيون بوحدها، يعني لي كونتيفيكاتور مكتوبين خارج لامبليكاسيون. دونك هنا كذلك implique بأن Q est compris entre le min de XY et le max de XY. ما لقيتش نكتب، المهم راه الأمور باينة. وهكذا كنتمنى أن الفكرة تكونوا استفدتوا منها، وإلا عندكم بعض الملاحظات مرحبا بها في لي كومونتير، أو لا عندكم بعض الأسئلة، وكنتمنى أنكم تشاركوا في القناة باش إن شاء الله تستافدوا من أي تمارين أو أفكار يتم تقاسمها معكم مستقبلا بإذن الله. وأعانكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.